يريد الله تعالى أن يجتاز الإنسان امتحان الدنيا لينعم بالطمأنينة في الدنيا والآخرة. سورة الملك الآية 2: الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. ولذلك أنزل الله تعالى منهجا إلهيا من خلال القرآن الكريم وسنة النبي محمد صلى الله عليه وسلم ليتمكن الناس من تحقيق هذا الهدف، كما أنزل منهجا إلهيا للأجيال السابقة. سورة النساء الآية 26: يريد الله أن يبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم. تعلمنا الشريعة الإلهية كيفية استخدام نعم الله تعالى استخداما صحيحا. هذا يضمن لنا حالة نفسية وجسدية متوازنة، ويضع كل شيء وكل شخص في حياتنا في موضعه الصحيح، مع الاستعداد الكافي للحساب يوم القيامة. هذا السلوك يفضي إلى راحة البال في الدنيا والآخرة. يمكن فهم حقيقة راحة البال من خلال طاعة الله تعالى بملاحظة من حولنا ومن سبقنا. من الواضح أن من أطاع الله تعالى بحسن استخدام نعمه التي أنعم بها نال راحة البال. أما من أساء استخدام نعم الله التي أنعم بها عليه فقد افتقر إلى حالة نفسية وجسدية متوازنة، وأساء استخدام كل شيء وكل شخص في حياته. هذا الموقف يوقعه في التوتر والصعوبات والمتاعب، حتى وإن كان يتمتع برفاهيات الدنيا. سورة النساء الآية 26: يريد الله أن يبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم. ولكن بما أن الناس لم يخلقوا كاملين، فإن الله تعالى لا يطلب منهم الكمال، بل يتوقع منهم أن يجتهدوا في طاعته بإخلاص، مستخدمين النعم التي أنعم الله عليهم بها كما وردت في التعاليم الإسلامية، وأن يتوبوا توبة نصوحا ويصلحوا سلوكهم كلما ارتكبوا معصية. سورة النساء الآية 26: يريد الله ليبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب عليكم. التوبة الصادقة تتضمن الشعور بالذنب وطلب المغفرة من الله تعالى، ومن ظلم ما لم يفض ذلك إلى مزيد من المتاعب. ويجب على المرء أن يعاهد نفسه بصدق على عدم العودة إلى مثل هذه المعصية أو ما شابهها، وأن يصلح ما انتهكه من حقوق تجاه الله تعالى والعباد. وعليه أن يداوم على طاعة الله تعالى بإخلاص، مستخدما نعمه التي أنعم بها عليه على الوجه الصحيح كما هو مبين في التعاليم الإسلامية. بما أن الله تعالى وحده يعلم كل شيء، فهو وحده القادر على وضع قواعد السلوك المثالية التي تؤدي إلى راحة البال. هو وحده القادر على تعليم البشر كيفية استخدام النعم التي أنعم بها عليهم لتحقيق حالة ذهنية وجسدية متوازنة. وهو وحده القادر على تعليم البشر كيفية وضع كل شيء وكل شخص في حياتهم بشكل صحيح. جميع قواعد السلوك التي وضعها البشر لا يمكن أن تؤدي إلى راحة البال بسبب نقص المعرفة والبصيرة والخبرة والتحيز. سورة النساء الآية 26: والله عليم حكيم. ويؤكد الله تعالى أن باب التوبة وطريق الطمأنينة مفتوح للجميع، ويحذر من أن يسعى آخرون إلى صرفهم عن طريق الطمأنينة. سورة النساء الآية 27: والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما. بينما يعلم الإسلام الإنسان ضبط شهواته واستخدام النعم التي وهبت له كما هو مبين في تعاليمه بما يحقق له راحة البال في الدنيا والآخرة، فإن تعاليمه تناقض موقف من لا يبتغي إلا تحقيق شهواته الدنيوية. ولذلك ينتقد هؤلاء المسلمين الذين يطيعون الله تعالى. علاوة على ذلك، عندما يختار المرء طريقا مختلفا عن من حوله، فإنه يشعر بالسوء تجاه مساره في الحياة، مسار استخدام النعم التي وهبت له وفقا لأهوائه، ونتيجة لذلك ينتقدهم على إخلاصهم لطاعة الله تعالى. وللأسف غالبا ما يأتي هذا النقد أولا من أقارب المرء. علاوة على ذلك تنتقد عناصر أخرى في المجتمع مثل وسائل التواصل الاجتماعي والأزياء والثقافة من يسعى إلى طاعة الله تعالى، إذ إن انتشار الإسلام يمنعه من الثراء والنفوذ. وتسعى العديد من الصناعات التي ينتقدها الإسلام مثل صناعة الكحول والترفيه،
جاهدة داخل المجتمع لثني الناس عن اعتناق الإسلام، وثني المسلمين عن العمل بتعاليمه لهذا الغرض. وهذا سبب رئيسي لانتشار الدعاية ضد الإسلام على نطاق واسع في وسائل التواصل الاجتماعي والأزياء والثقافة. وأخيراً، كلما سعى المرء للعمل بتعاليم الإسلام التي تتضمن ضبط النفس واستغلال النعم كما وردت في التعاليم الإسلامية، سيشعر من يرغبون في العيش كالحيوانات بإشباع شهواتهم بأن الإسلام والمسلمين يظهرونهم كحيوانات. ونتيجة لذلك، سيحاولون ثني الناس عن اعتناق الإسلام والمسلمين عن تطبيق تعاليمه ليتصرفوا مثلهم باتباع حياة حيوانية تشبع شهواتهم. سيستهدف هؤلاء جوانب محددة من الإسلام لثني الآخرين عنه، مثل قواعد اللباس الإسلامي للمرأة. أي شخص عاقل يدرك خطأ انتقاداتهم الواهية والفارغة، فمشكلتهم الوحيدة هي الإسلام وكيف يشجع على ضبط النفس. على سبيل المثال، ينتقدون قواعد اللباس الإسلامي للنساء، لكنهم لا ينتقدون أي قواعد أخرى تشكل جزءاً أساسياً من جوانب المجتمع، مثل الشرطة والجيش وموظفي المستشفيات والمدارس والشركات. إن مشكلتهم الوحيدة هي لباس المرأة الإسلامي دون أي لباس آخر في المجتمع، وهذا يظهر بوضوح ضعف انتقادهم وعدم صحته. في الواقع، يصوهم الإسلام والمسلمون كالحيوانات، ولذلك ينتقدون الإسلام بأي وسيلة ممكنة. سورة النساء الآية 27. والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما. قد يشير هذا أيضا إلى المسلمين الذين يلجؤون إلى البدع لتحقيق رغباتهم الدنيوية، كالحصول على القيادة والثروة من خلال تكوين وقيادة أحزاب داخل الإسلام. لذلك، من الضروري أن يلتزم المسلمون التزاما صارما بمصدر الهداية، القرآن الكريم وسنة النبي محمد صلى الله عليه وسلم، وأن يتجنبوا جميع مصادر المعرفة الدينية الأخرى. فكلما زاد العمل بمصادر المعرفة الدينية الأخرى، حتى وإن كانت تؤدي إلى الخير، قل العمل بمصدر الهداية مما يؤدي بدوره إلى الضلال. ولذلك حذر النبي محمد صلى الله عليه وسلم في حديث ورد في سنن أبي داود رقم 4606 من أن أي أمر لا يكون على أساس هذين المصدرين من الهداية فهو مردود عند الله تعالى. علاوة على ذلك، كلما زاد العمل بمصادر المعرفة الدينية الأخرى، زاد العمل بما يخالف تعاليم الإسلام. وهكذا يضل الشيطان الناس تدريجياً. على سبيل المثال، ينصح من يواجه صعوبات بممارسة بعض التمارين الروحية التي تتعارض مع تعاليم الإسلام وتتحدثها. ولأن هذا الشخص جاهل ويعتمد على مصادر أخرى للمعرفة الدينية، فإنه يقع بسهولة في هذا الفخ ويبدأ بممارسة تمارين روحية تتعارض مباشرة مع تعاليم الإسلام، بل ويبدأ بالاعتقاد بأمور عن الله تعالى والكون تتعارض أيضا مع تعاليم الإسلام، مثل الاعتقاد بأن الناس أو المخلوقات الخارقة للطبيعة قادرة على التحكم في مصيره، لأن معرفته مستقاة من غير مصدر الهداية. بعض هذه الممارسات والمعتقدات الضالة كفر صريح، مثل ممارسة السحر الأسود. سورة البقرة الآية 102. وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر. لذا قد يفقد المسلم إيمانه دون أن يشعر، إذ اعتاد العمل بمصادر أخرى للمعرفة الدينية. ولذلك فإن العمل بالبدع التي لا تستند إلى هذين المصدرين هو اتباع لخطى الشيطان. سورة البقرة الآية 208. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. وسورة النساء الآية 27. والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما. ولكن في جميع الأحوال يجب على الإنسان أن يثبت على طاعة الله تعالى خالصة، عالما بأنه سيرزقه راحة البال التي تحفظه من انتقادات الناس. أما معصية الله تعالى إرضاء للناس فلن تؤدي إلا إلى فقدان راحة البال،
إذ سيسيء المرء استخدام النعم التي وهبت له، مما سيمنعه من تحقيق حالة نفسية وجسدية متوازنة، وسيؤدي إلى ضياع كل شيء وكل شخص في حياته. سورة آل عمران الآية 186. وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور. يجب على المرء أن يتذكر دائما أنه كما لا يتحقق النجاح الدنيوي إلا بالكفاح والتضحية، كأن يصبح طبيبا، كذلك لا يمكن تحقيق راحة البال في الدنيا والآخرة إلا بالكفاح والتضحية. لذلك يجب ألا يتخذ المرء موقفا ساذجا يعتقد فيه أن الله تعالى سيمنحه راحة البال لمجرد ادعائه الإيمان به. إن الجهاد في طاعة الله تعالى باستخدام النعم التي وهبها الله للإنسان على الوجه الصحيح كما هو مبان في التعاليم الإسلامية هو ما يلزمه لتحقيق راحة البال في الدنيا والآخرة. سورة النحل الآية 97. من عمل صالح من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. ولكن إذا اختار المرء تجاهل التعاليم الإسلامية واتباع قواعد سلوكية وضعها البشر، فإنه سيسيء استخدام النعم التي منحت له. سيؤدي ذلك إلى حصوله على حالة نفسية وجسدية غير متوازنة، ويجعله يسيء وضع كل شيء وكل شخص في حياته. وكما نوقش سابقا، لا يمكن لجميع قواعد السلوك التي وضعها البشر أن تؤدي إلى راحة البال بسبب نقص في المعرفة والبصيرة والخبرة والتحيزات. لذلك يجب على المرء أن يتقبل الضعف الفطري للناس ومحاولاتهم الضعيفة لوضع قواعد سلوكية، لأنها لن تؤدي إلا إلى أعباء كبيرة من التوتر والمتاعب والصعوبات، ويجب عليهم بدلا من ذلك اتباع قواعد السلوك الإلهية التي منحها الله تعالى من خلال القرآن الكريم وأحاديث النبي الكريم محمد صلى الله عليه وسلم، لأن هذا وحده يؤدي إلى راحة البال في العالمين. سورة النساء الآية 27. ولكن يريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما. إن الذين يرفضون أو يمتنعون عن العمل بإيمانهم في الإسلام يفعلون ذلك بسبب حبهم للعالم المادي وممتلكاته. إنهم يعتقدون أن اعتناق إيمانهم أو ممارسته سيعيق تمتعهم بالملذات الدنيوية، وبالتالي ينظر إلى الإيمان بالنسبة لهم على أنه قيد على رغباتهم، مما يدفعهم إلى الابتعاد عنه، إما بالمعنى الحرفي أو العملي. وبدلا من ذلك ينجذبون نحو العالم المادي ويسعون لإشباع رغباتهم دون قيود، مقتنعين بأن السلام الحقيقي يكمن في هذا المسع. إنهم ينظرون بازدراء إلى أولئك الذين يعتنقون ويظهرون إيمانهم من خلال تنظيم أفعالهم واستخدام بركاتهم الدنيوية بطرق ترضي الله تعالى. إنهم يعتبرون هؤلاء المسلمين المتدينين عبيدا متواضعين حرموا من المتعة، بينما يعتبرون أنفسهم الكافرين والضالين أحرارا. ومع ذلك فإن هذا التصور بعيد كل البعد عن الحقيقة. في الواقع العبيد الحقيقيون هم من يفشلون في الاعتراف بالله تعالى والخضوع له، بينما المتفوقون حقا هم من فعلوا ذلك إذ تحرروا من عبودية الدنيا. يمكن توضيح هذا المفهوم بمثال: يفرض الوالد المسؤول قيوداً على أنواع الطعام التي يتناولها طفله، فلا يسمح له بتناول الطعام غير الصحي إلا من حين لآخر، مع تشجيعه على اتباع نظام غذائي صحي. نتيجة لذلك قد يرى هذا الطفل أن والده يفرض قيوداً غير مرغوب فيها، معتقداً أنه أصبح عبداً لوالده وللنظام الغذائي الصحي. في المقابل يمنح طفل آخر حرية تناول ما يشاء وقت ما يشاء وبالكمية التي يرغبها. يعتقد هذا الطفل أنه متحرر تماما من جميع القيود. عندما يتفاعل هذان الطفلان، يميل من يتمتع بالحرية الكاملة إلى انتقاد الطفل الذي يقيده والده والنظر إليه بازدراء. وقد يشعر الطفل الثاني أيضا بالشفقة على نفسه عند ملاحظة سلوك الطفل الآخر غير المقيد. ظاهريا يبدو أن الطفل الذي منح الحرية قد بلغ السعادة، بينما يثقل كاهل الآخر بالقيود فلا يقدر قيمة الحياة. لكن مع مرور الوقت تتضح الحقيقة.
فالطفل غير المقيد ينضج ليصبح فردا يعاني من مشاكل صحية خطيرة كالسمنة والسكري وارتفاع ضغط الدم، ونتيجة لذلك يواجه تحديات نفسية ويفقد ثقته بمظهره وحالته الجسدية، وهذا يؤدي إلى اعتماده على الأدوية ومجموعة من الأمراض، بالإضافة إلى صعوبات نفسية واجتماعية متنوعة. كل هذه العوامل تعيق سعادته وجودة حياته. في المقابل، ينشأ الطفل الذي واجه قيوداً أبوية سليماً نفسياً وجسدياً، مما يعزز ثقته بنفسه وبقدراته، مما يسهل نجاحه في الحياة، ويبقى متحرراً من قيود الأدوية والأمراض والمشاكل النفسية والاجتماعية بعد أن نشأ في بيئة متوازنة وتوجيه سليم. وهكذا يصبح الطفل غير المقيد في النهاية عبداً لعوامل عديدة، بينما ينشأ الطفل المقيد مستقلاً عن جميع القيود. في الختام، العبد الحق هو من خضع لكل شيء إلا لله تعالى، بما في ذلك وسائل التواصل الاجتماعي وتوقعات المجتمع والموضة والأعراف الثقافية، مما قد يؤدي إلى مشاكل نفسية وجسدية واجتماعية. أما الحر الحقيقي فهو من خضع لله تعالى وحده، فبلغ راحة البال والجسد. سورة النساء الآية 28. ويريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا. وسورة الأعراف الآية 157. الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم المنكر ويضع عنهم إصرهم والقيود التي كانت عليهم. لذلك يجب على الإنسان أن يتقبل التعاليم الإسلامية ويعمل بها لمصلحته الخاصة حتى لو تعارضت مع رغباته. عليه أن يتصرف كمريض عاقل يقبل نصيحة طبيبه ويعمل بها عالما أنها الأنسب له، حتى لو وصفت له أدوية مرة وحمية غذائية صارمة. وكما يتمتع هذا المريض العاقل بصحة نفسية وجسدية جيدة، كذلك سيتمتع من يتقبل التعاليم الإسلامية ويعمل بها. مع أن المرضى في أغلب الأحيان لا يفهمون علم الأدوية الموصوفة لهم، ولذلك يثقون ثقة عمياء بطبيبهم، إلا أن الله تعالى يدعو الناس إلى التأمل في تعاليم الإسلام ليقدروا آثارها الإيجابية على حياتهم. فهو لا يتوقع من الناس أن يثقوا بتعاليم الإسلام ثقة عمياء، بل يريد منهم أن يدركوا صدقها من خلال أدلتها الواضحة. لكن هذا يتطلب من الإنسان أن يتحلى بعقل منفتح وموضوعي عند التعامل مع تعاليم الإسلام. سورة يوسف الآية 108. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني. بالإضافة إلى ذلك، فكما أن الله تعالى هو المسيطر على قلوب الناس الروحية دار الطمأنينة، فهو وحده الذي يقرر من ينالها ومن لا ينالها. سورة النجم الآية 43. وأنه هو الذي أضحك وأبكى. ومن الواضح أن الله تعالى لا يمنح الطمأنينة إلا لمن أحسن استعمال نعمه. سورة النساء الآية 28. ويريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا. أكثر من 500 كتاب إلكتروني وكتب صوتية ورسوم بيانية وملفات بودكاست ومدونات مجانية متاحة على موقعنا الإلكتروني www.shaibud.com.